الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها أنى يؤمن بها واتبع هواه فتردى عليك يا ابو عامر اشرح صدرك. قال خذها ولا تخف قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. ارجع عليك يا سيدنا. عليك يا سيدنا. ايه وليد شوف وليد بقول له عبد الله عليك يا شيخ نور يا شيخ وليد. يلا مولانا عشان في بس مولانا ده جاب عطاكم الكتاب الله يا شيخ. سيبوه بقى يا جماعه. دكتور كامل جاي اهو. ازيك يا مولانا؟ دكتور كامل جاي. ايه نور يا دكتور حبايبي من جوه. سيدنا يا دكتور ان شاء الله طيب. بسم الله ما شاء الله. على راس على راس. زحمه
انا على سيدنا النبي صورة يا سيدنا يلا يا محمد قول له التليفون على الدخل. مين يقول كده يا عم الايام دي يا عم؟ مين يقول كده يا سيدنا الايام دي يا عم؟ أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني. فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها كمان يا ابو عمر كمان. واتبع تاني خليك على الوسط حلو. واتبع هواه فترها وما تلك بيمينك يا موسى. الله عليك يا اسد اسد عليك. طب عمر خليك نفعت رمضان الحلوه دي. قال ألقها يا موسى فألقاها
يا سيدنا. يا شيخ عليك. انا حافظ عليك يا ابو عامر. قال خذها قال لا تخف ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا عليك يا ابو عمر. عليك يا سيدنا. لنريك عليك يا بطل. عليك يا سيدنا. ايه يا عم الجمال ده يا عم؟ لنريك من آياتنا الكبرى اذهب إلى فرعون إنه طغى قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ارفع السنه شويه، ارفع السنه كده. عليك يا سيدنا. كي نسبحك كثيرا قال رب اشرح لي صدري قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري كلثوم باين ولا سودي. هي سودة ام الكرتون الفلوس خدت. التحجيبة دي عاملة شو؟ عليك.
كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا قال رب اشرح لي صدري رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ويسر لي أمري ويسر لي أمري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أشدد به أمري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا قول يا اسد صل على حضرة سيدنا النبي ليلة من كي نسبحك كثيرا ايه يا باشا؟ كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا قال قد أوتيت سؤلك يا موسى صل على النبي رد عليك يا شيخ ولقد مننا عليك مرة أخرى أوحينا إليك عليك عليك لا انجل أن يكون فيه أن يكون فيه فكن فيه فليلقي اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له
انجل يا مولانا. يأخذه عدو ألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني عليك. إلى السماء وانشقت إلى السماء وانشقت وأذنت لربها وحقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وإذا الأرض مدت وإذا الأرض مدت